700 جنيه في مصر هتجيب ايه من سوبر ماركت؟ النهارده هعمل تحدي مع صاحبي ابي حميد في السعوديه. شوف 50 ريال يعني تقريبا 700 جنيه، مين بيجيب اكتر ويوفر؟ يلا بينا. وانا قابلت التحدي يا عثمان، وتعالوا نشوف ال 50 ريال هتجيب لنا ايه من الهايبر ماركت في السعوديه. 50 ريال في مصر يعني تقريبا 675 جنيه مصري. يا ترى مين هيكسب؟ انا متحمس جدا. انا دلوقتي بنافس عثمان على 50 ريال نفس الحاجات اللي هو جابها. انا دلوقتي هخش الهايبر علشان نجيب الحاجات. اول حاجه نجيب نص كيلو لحم ب 240 كده. ايوه يا جماعه، جبت نص كيلو لحمه ب 16 ريال 47 هلله. وتاني حاجه هنجيب طبق بيض ب 185. يلا. طبق بيض ب 13 ريال 95 هلله. بعدين نجيب لتر حليب ب 38. نجيب كمان لتر حليب، اللتر ب 6 ريال. الله. ايوه يا جماعه، شوفوا مين بيجيب اكتر ويوفر. اكيد في مصر بيجيب اكتر. 100 جرام شاي ب 23. يلا. الهايبر زحمه جدا طبعا، كل سنه وانتم طيبين، رمضان قرب فكل الناس بتيجي تشتري الحاجات اللي هي عايزاها. وكمان جبت 760 جرام بطاطس بريال ونص. 2 كيلو رز واحد ب 28. ودي 2. والاندومي ده واحد ب 6 ونص. نجيب 6. 1 4 6. كمان هجيب كيس خبز بريال وربع. ايوه يا جماعه، كل سنه وانتم طيبين. يومين دول قريب من رمضان، في السوبر ماركت ناس كتير زحمه. ايوه لازم فول مدمس 400 جرام ب 19 ونص. نجيب 2. هنجيب علبتين فول، العلبه ب 3 ريال 75 هلله. بص يا ابو حميد، اشتريت حاجات كتير وانت عامل ايه؟ شوف هنجيب ايه تاني، لسه معانا فلوس. جبنه في الثلاجات. ماشي. وحكي كده. ايوه الجبنه اللي هي المعلبه. ماشي تمام، شكرا. ايوه يا جماعه، هو جبنه ولا جبنه؟ شوفوا في الثلاجه هناك. كده متبقي معايا 5 ريال ونص. تعالوا نشوف هنجيب بيهم ايه. نجيب علبه حليب بالفراوله ب 3 ريال. كيس شيبسي بريال وربع، كده هيتبقى معايا ريال وربع بالظبط. بص ناس كتير. ايوه جبنه 250 جرام واحد ب 21 ونص. نجيب 2. يلا. هنجيب ايه تاني؟ لسه معانا فلوس. ايوه شيبسي 100 جرام ده واحد ب 15 جنيه. نجيب 2. يا رب. هذا تقريبا خلاص. يلا نشوف كاش هو كام بالظبط. يلا بينا. ايوه ابو حميد شوف. ايوه ابو حميد. هنا اجمالي ب 697. الحاجات كلها كلفتني 51 ريال بالظبط. ايوه حاجات دول ب 697. ايوه يا ابو حميد، وريني انت جبت ايه؟ جبت حاجه دول ب 700 جنيه يكفي اسبوعين. فيا ترى مين هيكسب التحدي، انا ولا عثمان؟ اكتبوا لنا تحت في الكومنتات. ايوه يا جماعه، مين بيجيب اكتر ويوفر؟ بس كده، انا ابو حميد، ويلا سلام عليكم.